والله استكمالا للتصور، يعني هنا يحبس اللسان عن الكلام. شوفوا باينة كيفاه تنحاو، باينين يا كل السلطات. نرجو في التدخل في اقرب وقت. باينة الصورة واضحة وضوح الشمس. سيدي والي ولاية المنطقة، سيدي مدير السياحة، مدير الثقافة، علاه يعني هاليك الراس الزرافه وتقلع في النص نتاعو ما كملوش. هاي باينة الصورة واضحة. هنا هم لكم الاثار. يعني هذه من الناس المثقفه والناس اللي تعرف قيمة التاريخ نوض عليها انتفاضة. هذا رزق بلادنا، يعني مش بهذا الاسلوب راح يتنحى. تشوف حاجة كيما هذه توجعك القلب. هاي لكم هذه راهم في طور باش ينحوها. سيدي الوالي ماذا بيا تتدخل في اقرب وقت. هاو لكم الحيط مازالوا يتراسيو فيها، يتراسيو في البقرة باش ينحيوها. هاي ليكم يتراسيو باش تتنحل، تنحت الصورة التحتانيه وهم يتراسيو.